كرمال ابني ورفقاته الشهداء أنا رح صوت. لواقع صحي أفضل نحن رح نصوت. لسوريا أحلى أنا رح صوت. لتعليم دايماً عم يتطور نحن رح نصوت. لأمان ولادي أنا رح صوت. لنرجع نعمرها نحن رح نصوت. نحن رح نصوت وانتو كمان فيكن تصوتوا.